سلام سلام فتواتن كبرانن عمل العالم تركو نيشانالي بيتنسل كمي تخونو كل سلام من زابهر المسجن بوغني سلامية نسخاتكم ون ببزلخمو سلامكم بزحترف كل اللي بعلت ملو تسفعية انكو عدما نوشانالي بسلام مزاقم نيلو معنتي فيديو نازخوون كعا كم ذات رئوان لكم واقا ورق يحزلكم مزيزن نيخو كبرات حواتي لو معنتي ورق بدعميك أنيسو زلو كعسر تروعت كارات جميرنا اسكا عسار أربعة كارات زلو كن رئينا لو معنتي على ترابع جولاي 15 ويكعا حملة شومان تأيز خون زلو اسكا عبدي في الزمان نختكراتلو بأخورة عدم نشانا لي حدش تزخونكم سابسكرايب نبارا زخونكم كعا لايك شر بمقبار نختبرتها تعني بتحتنا إلاو لايك شر نتقور لي كابلبنا مسكنكو إياه سناي زانحيت سناي ملكتتات عسي زلفي سيسية يفسحلو الشكيرو عسي زلفي عوترنو مهدور خيبو المتكرو عسي زلفي سيسية يفسحلو الشكيرو عسي زلفي سناي مخيرو تبوط غجي وحلف كيرو دك عبيتو وين معري تماليسنا تراخينا نينا بمجمرة أنريو بعال 14 كارات يكون جولاي 15 ويك حملة شمانتو مالتيو ببعال 14 كنجمر كلنا بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا 100 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب75 نت و35 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعام بعسر تخلت شحن 7 أرشنيو كشيت وعيل زلو ورقي بطعمي قناش غيرو وعيلو نهلو ما أنت مالتيو قاتلنا نريا خاني بعال 15 كارات يكون بعال 15 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا 100 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب8.76 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا بعسر تخلت شحن 925 نيو كشيت وعيل زلو لو ما عندي واقا ورق مالتيو قاتلنا نريو بعال 16 كارات يكون 16 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا 100 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب86.18 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا بناي إثيوبيا جنزة كعا بعسرت 3784 نيو كشيت وعيلو زلو مالتي لك عبيت وي معري بعد 10 كارات انكدي كاميتي كندي زاكلنا ورق نصهنا لونتيلنا كاميتي لعل 9% ورق خون كله 4% دما كالوت عينت معدنات تحاويسو وز سراحيو مالتيو قاتلنا نريو بعد 10 كارات يكون بعد 10 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا 100 جرام ورقي بناي أمريكا دولار مالتيو بتيسعن حدن ندوي 53 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا بعسر 4655 قرش نيو كشيت وعيل زلو بعد 10 كارات كاميتين تايز أكل ناي ورق النزهنا اللوتيلنا لعلي 66% ورق النزهنا كله خلو اتي 34% دما كالوت عينت معدنات تحاويسو زسرح عينت ورق ايو مالتي 10 كاري قاتلنا نريو بتعمد انكاران تفلات النتنزلو بعد 10 كاري كاراتي تخون 10 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا 100 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب9.64 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب15,500 نيو كشيت وعيل زلو مالتيو دك عبيت وي معري
بعد 18 كارات እንግዲህ ከ100 ታይዛአክል ናይ ወርቅ ንጽህና ኣለዎ እንተልና እዚ እውን ልዕሊ 75% ወይም ደግሞ 750 ኢሎም ይጽሕፉሉ እዮም ኣብቲ ካራቱ ማለት ይፍቲ ወርቂ ስለዚ ልዕሊ 75% ወርቂ ንጽህና ክህልዎ ከሎ እቲ 25% ድማ ካልኦት ዓይነት ማዕድናት ብረታ ብረት ዚንክ حاويسهم يوم كمن نيكل نهاس حاويسهم يسرحوه مالتيونا بتعمد أنكارا إذا أنا 15% ورك نحسر راح قينو لسلاسة أنكارا بتعمد أونجيو بتعمو مالتيوس لذي 10 شو منتكارات كم تزفلت بفلاي بأوروبا العرب هاجرات بتعمد فلات النتن تفتاو النت الرخيو مالتيوس لذي كم زي مثل واقودما بناي إثيوبيا جنزة بعشرة حمشتشن حمشتمية شعاتن بناي أمريكا دولار كعب 9 9 نيت ورقي واقع نمن معينة زي تغير ديزاين ورقيو مالتيو كاتيلا نريوم بعل 10 شعات كاراتي كخول 10 شعات كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع نحن جرام ورقي بناي أمريكا دولار بميتن كلتن 31 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعب بعشرة شحن 371 قرشنيو كشيات وعيل زلو انجليز ذكارات ذكعني بعد 10 شعات كارات ناي ورق نصهنا تايز اكل برسنت تيلنا 7% ورق خون كله اتي 23% دما كالوت عينت معدنات حاويس كاز سرحي مالتيو قاتيلا نريو بعل 10 كاراتي خون بعل 10 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع بناي أمريكا دولار نيحان تقرا ورقي بميتن 7.9 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا بعشرة شحن 333 قرشن كشيت وعلى على ترابع جولاي 15 ويكا حملة شو مانتا يتخون زلو نايزي تريو والله معينة ورق نعملو معينة ديزاين زي تغير واقع مالتينا رقع بيتوي معري كمزي يمثل مالتيو بعد 10 كارات ناي ورق نصهنون تايزا أكل برسنت تيلنا دومو لعلي 80% ورق خون كالو اتي 10% دما كالوت عينت معدنات حاويس كاز سرحيو لازم بتعم زي دما زللزا قونجو ورق مالتيو قاتيلنا نريو بعد 21 كاراتي خون 21 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع نيحان جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب113.08 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا بعشرة شحن 95 قرشن يمزقلو ناي ذكارات زي 21 كارات انتاي زأكل ورق نزهنا اللوتيلنا دومو لعلي 87% ورقي اتي 13% دوما كالوت عينت معدنات حاويس كاسر حيو ازي دوما بتعم فليز بلا قونجو تنكرا دس زل عينت حوري زلو اثنين 87% ورق مهنت بتعم قونجو ورق ايو مالتي زي نمجهز بتشازي كونس نينفستمنت ون طقام ايو مالتي كبرات حواتينا بناي إثيوبيا جنزة بعشر شومان تشحنيس عن حمشتن بناي أمريكا دولار دما ب113.08 تايرات ورق نعمل معينة ديزاين دي تغيره ترى ورقي واقع ايو مالتيو اسكاب حد زرعنا يوم عينة كارات ورقي نستفر عليه مجايزي زي تقوم عينة كارات نيروم حزر ما نمجايزي زي مكارو جندما نينفستمنت بتعم زوازون قونجو ورقتات يوم مالتيو 22 كارات إذا هنري 22 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع نيحان جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب110 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب10 شحن 956 كشيت وعيل زلا قاتيلا نريو بعل 23 كارات 23 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع نيحان جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب123.85 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا بعشرة شحن 810 قرشنيو كشيت وعيل زلا قاتيلنا نريو بعال 24 كارات يكون 24 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع بناي أمريكا دولار ب124 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب20 شحن 600 يمزقلو 24 كارات انجدي اسكا 132 دولار بصح نيرو لو ما عندي على 3 اشهر مؤنث نا 219 ورد نيو بطعم يقنس نيو 24 كارات ويكعا بعل حدا وقعي زبحاليو ازي مالت 100% ورقي بورق ብቻ ዝስራሕዩ ስለዚ እዚ ንመጋየፂ እንድሕር ትጥቀምሉ ኮይንኩም
بقليل زحجر زبطاطس زبالاشو እዩ ስለዚህ ንመጋየፂ ይኾነስ ንኢንቨስትመንት ወርቂ ከናብ ገንዘብ ማለት ገንዘብስ ናብ ወርቂ አይካ ተቀምጦ ከለኻ ያው ኪሳራ ንኸይጋጥምህ ወይ ከዓኒ ካፒታል ንምዕባይ ንኢንቨስትመንት ይጠቅም ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ ናይ ሎማዓንቲ ዋጋ ወርቂ ከምዚ ይመስል ነይሩ ሓሳብ ርኢትኩም ከዓ ኮሜንት ጻሓፉ ለይኹም እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እናመስገንኩም لايك شير سبسكرايب مقبار ما يترسعوا كبرات حواتي سسنا يدعمنا نفتوكم باي باي عسي زلفي سيسية يفسح الله الشكيرو عسي زلفي عوترنو مهدور خيبو المتكتلو عسي زلفي سيسية يفسح الله الشكيرو عسي زلفي سناي مخيرو تبوط غجي وحلف كيرو تبزباني كديدة تسمي سيسن الدنيا قد